الحمد لله الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرر وعلمه من البيان ما لم يعلم فسبحان الذي لا يحسن نعم اللسان ونعم القلم ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا محمد مرسول أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا وقال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقاء الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ما هو إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق الس... يوم خلق السماوات والأرض عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتبع الله الى خلقه في ليله نصف شعبان ويغفر لجميع خلقه الا لمشرك او مشاح او كما قال عليه الصلاه والسلام ان الله وملائكته كده يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله وعلى محمد صلى الله وعليه وسلم صلى الله وعلى محمد صلى الله عليه وسلم اقنع سشانه لكني لا يرى صادي اقنع لا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ودلنا الله على দুঃখজনী <laughs> করিল <laughs> صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله عليه وسلم بلغ العلا بكماله كَسَفَ جاب جماله حسنت جميع خصاله صلى الله عليه وسلم

illallah ilaaha illallah ilaaha illallah la ilaaha illallah

পবিত্র জমা আদার জন্য মসজিদের সমবেত হওয়ার দান এই জন্য অন্তর অন্তঃস্থল থেকে হৃদয় গ্রাম মহান প্রতি আনুগত্যের পরকষ্টা নিয়ে আমরা খালি মাত্র শুকুর গুজারি করি সকলে বলি আলহামদুলিল্লাহ